السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم احنا جينا لبني كولال، هنا نضربوا هنا في الساعة ديال بني كولال، وفيها الهراد، سوق البراد، البرادي بالنعناع. في خاطركم اسيدي غادي نجلسوا هنا شويه ونمشيو لبني كولال هكا ونساليكم شويه بني كولال. وخويا فوزي ما بغاش يبان في الاذاعه، نوريكم الطبيعة. علاش ما بغيتش تبان اخويا في الاذاعه؟ ماش تشارك. المهم مرحبا بكم الخوت، خاطركم هاد الكاسات هذا. وبني كولال حتى هي راه منطقه كبيره، خصنا نبحثوا شويه في التاريخ ديالها. والله العظيم هاد السميه ديال بني كولال خص شي واحد اللي يكون تاريخيا يعرف البلاد مزيان. الكاس حلو. الكاس حلو. بسم الله في خاطركم. ومن بلا ما نوصيكم ابوني في خاطر الساده المشاهدين. ها هو كالباب ابوناو عندنا ان شاء الله. وفي خاطركم هاد الكيس هذا، ولا عجبتكم لاشين دير ابوني، ما عجباتكش راك تما، راك فهمت، راك لا ما فهمت ما كانتكم واسع النظر. المهم هاد لاشين هذه كنديروا فيها غير الحوايج تاع taourirt وكذا والخرجات هكا شويه، ونضحكوا شويه ونعطيو عاود اعمال خيريه نبارطاجيوها معاكم عاود ان شاء الله. الله يوفق ان شاء الله. واحد الجيد رضوان عاوتاني اللي بغيت نجيب رضوان غادي نشري الماء اللي خويا عادي هذا شويه فاضي خويا عادي اللي كاين راك قلت هاكا خويا عادي. يلا غادي تستناو معنا لا فيديو غادي نضربوا له بارطاج. هذا الواد، هادي الواد فين كيغسلوا الطوموبيلات الخوت. فاش ما جيتش فين كيغسلوا الطوموبيلات الريوم يوم ما جيتش هنايا الراجل ديال المساكن يا هادي الواد نشوف هي الواد فين. شوفوا الواد يا حسرة، نقص الواد شوف يا حسرة. حنا كنغسلوا الطوموبيلات صافي السفوزي. هانتوما الواد يا حسرة. واش نطلبوا البراج ولا اسمو؟ انا غادي لبني كولال دابا. ما كاينش اللي ما شفرش هنا المشماش. شفرت عادي المشماش هنا بالنسبه لي شي بركه وصافي. هاكا المشماش يا حفيظ الكلاف شوف كيما قال له النقل المزدوج. معليش ها النقل المزدوج، تحياتي النقل المزدوج. بني كولال فوزي هاو معاكم. والله الا كاين اللي كيتفكروا هاد الاخر شحال من واحد خرج الفيديو الاول اللي درنا هنايا قال لكم جينا هنايا ما الا كنتي راني مي العربي ماخذ هذاك تشوف مسكين. زومي 44 والي كيفاش 44 والي ما سمش فيه التلجان بالباب. 44 والي واه العيون غادي يسخن الحال اخويا عادي نجيبوه في 44 والي. والله العظيم شهر 3 الربيع هو تلاقاو مع الوحده. هذا الواد ما يسمى هذا الواد بواد مهراز. هانتوما تشوفوا واد مهراز. سيدي مهراز نجيب عاود كيما قال لك. شوف الطبيعة الخضورية ما كانش بحالها. شوف
اخويا عادل. في الواد تيجي اخرى من تا هي بني كولال قولها لهم. شوف خضروا لي الاغنام. اوه تبارك الله. البلاد تكون غالية. انا راه توصل واحد 30 مليون للدار ولا والله بعتوها ولا ضرورية. ها الديكور اللي كيعجبني ديال الاغنام ها. حمامتي لا حمامتي ظهر ها والله ما هربوا يا خويا. ما تيهربوا ما تيهربوا. طلعت الباري ديال كولال منطقة بني كولال. ما عرفناش كي نسموهم بني كولال. جارية بني كولال الله يسلمك.
اصاحبي اش هادي؟ منو عاسل؟ هادي هادي تعقلها.